انتهى الصيام، ولقد وضعت الأيام 30 أوزارها. وبينما يطوي العالم صفحة رمضان، يفتح الله للأوفياء بوابة الجائزة الكبرى. يقول الله جل في علاه: قل بفضل الله ورحمته فبذلك فليفرحوا وهو خير مما يجمعون. هل سألت نفسك يوماً لماذا نفرح في العيد؟ هل هو مجرد انتهاء للجوع؟ أم هو إعلان سماوي أنك أصبحت كائناً جديداً؟ عن سعيد بن أوس الأنصاري عن أبيه قال: قال الرسول صلى الله عليه وسلم: إذا كان يوم العيد الفطر وقفت الملائكة على أبواب الطرق فنادوا: اغدوا يا معشر المسلمين إلى رب كريم يمن بالخير. في هذه الحلقة الختامية سوف نكسر قيود العادة لنعيش عبادة العيد، وسوف نكشف لكم الميثاق السري الذي يضمن لك ألا ينطفئ نور رمضان في قلبك أبداً. استعدوا، فنحن لا نودع شهراً بل نستقبل حياة جديدة. نداء الملكوت، سر التكبيرات الخالدة. حين تصدح المآذن في شرق الأرض ومغاربها بالله أكبر، فهي لا تعلن نهاية شهر من الصيام، بل تعلن انتصار الروح على قيود الشرور، وتحرر النفس من أسر الشهوات. يقول الحق سبحانه في كتابه الخالد: ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم لعلكم تشكرون. هذا التكبير هو نشيد النصر الإلهي، هي الصيحة التي يرتجف لها الشيطان الذي شجن خلف الأصفاد 30 يوماً ليرى أن جنده قد خسروا المعركة أمام إرادتك وصبرك. عن ابن عباس رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال عن يوم العيد: إذا كانت غداة الفطر سمي ذلك اليوم يوم الجائزة. تأمل في عظمة الوصف، أنت لا تذهب إلى الصلاة فقط، بل تذهب لاستلام جائزتك من مالك الملوك. هنا نحارب قيمة الفرح المادي السطحي ونستبدلها بالفرح بفضل الله. العيد هي اللحظة التي يرى فيها الله عباده ولقد غسلت قلوبهم، فيباهي بهم ملائكته قائلاً: اشهدوا أنني غفرت لهم. إنها فرحة الوصول ونشوة القبول وسر التكبير الذي سيبقى خالداً في كل وجدان من ذاق حلاوة القرب. طهرة الروح، فلسفة زكاة الفطر. قبل أن يرفع المسلم يديه للتكبير، وقبل أن يخطو خطوة واحدة نحو مصلى العيد، هنالك ميثاق مالي وأخلاقي يجب أن يؤدى، إنها زكاة الفطر، الجسر الذي يربط بين صيامك وقبوله. يقول النبي صلى الله عليه وسلم في الحديث الذي رواه عباس رضي الله عنه: فرض الرسول صلى الله عليه وسلم زكاة الفطر طهرة للصائم من اللغو والرفث وطعمة للمساكين. تأمل في عبقرية التشريع، فهي طهرة لك من هفوات شهرك، وهي إغناء عن غيرك من ذلة السؤال. في يوم الفرح هنا تذوب الفوارق الطبقية وتتجلى أسمى القيم التكالف الاجتماعي. نحن لا نخرج مالا وطعاما فحسب، بل نخرج حبا وتراحما. في هذا الفصل نحارب قيمة الأنانية والاستعلاء ونبني مكانها قيمة الجسد الواحد. العيد ليس في ثوب جديد ترتديه أنت، بل في لقمة تصل إلى جوف جائع بفضلك. إنها تصفية حسابات أخيرة مع النفس لتدخل العيد بقلب نقي ويدا معطاءة وروح لا ترى كمال فرحتها إلا بفرحة الآخرين. ميثاق التبات، كيف لا يرحل رمضان؟ السؤال الذي يرتجف له المخلصون في ليلة العيد: هل سنعود كما كنا؟ هل ستنطفئ تلك الشعلة بمجرد رحيل الهلال؟ يقول الحسن البصري:
إن الله لم يجعل لعمل المؤمن أجلاً دون الموت. هنا يكمن السر. نحن لا نودع رمضان، بل نحمل رمضان في حقائب أرواحنا لنعبر به بقية شهور العام. هنا نحارب أخطر قيمة نواجهها الآن، الانتكاسة بعد التمام، ونبني مكانها قيمة الاستقامة والديمومية. السر ليس أن تظل قائماً لليل كله أو صائماً للدهر كله، السر في أن يظل الله البوصلة. يقول النبي صلى الله عليه وسلم: أحب الأعمال إلى الله أدومها ولو إن قل. الثبات هو ذلك الميثاق الذي تبرمه مع نفسك اليوم. سأحافظ على ركعتين في جوف الليل، سأبقي للمصحف نصيبا من يومي، وسأحفظ لساني كما حفظته في نهار الصيام. إن الذي عبد رمضان فإنه يرحل، والذي عبد الله فإن الله حي لا يموت. هذا هو الميثاق الغليظ، أن تخرج من العيد وأنت تحمل رمضان صغيراً داخل قلبك، يضيء لك الطريق حتى نلتقي بالهلال القادم. 8 حلقات طفن فيها في أسرار النفس ومعجزات الروح، من ظلام الغار إلى أنوار العيد. عشنا رحلة نرجو من الله أن توضع في قلوبكم بذرة لا تذبل. انتهت السلسلة، لكن العمل لم ينتهي. باسمي نسأل من الله أن يتقبل منا ومنكم، وأن يجعلنا جميعا من عتقائه من النار. شكرا لأنكم كنتم معنا، شكرا لأنكم سمحتم لكلماتنا أن تعانق أرواحكم. تقبل الله طاعتكم، وعيد مبارك، وكل عام أنتم من الله أقرب، وإلى لقاء قريب. وبهذا وصلنا إلى نهاية الفيديو. لا تنسوا أن تتركوا لنا رأيكم في التعليقات، والإعجاب بالفيديو، والاشتراك بالقناة، وتفعيل زر الجرس ليصل لكم كل جديد. نراكم في الفيديو القادم.